الله يبارك، وانا ما نلقاش نساب كيما انت يا الحاج الجيلاني. ودوك انايا راني جيتك بالحسب ونسب نديو فيك ونتكم الوليد. انا واحد من الناس عطيتك اذا ربي عطاك. يعطيك الصحة. الخميس ان شاء الله ارواح وعلى بركة الله ان شاء الله. الحاج عبد الرحمن، خير. حنا جيناكم بالحسب ونسب. التراس تاعنا هذا عجباتو الطفيله تاعكم وجاي رانا داخلين من الباب حابين نخطبوا الطفلة. صح، هذه الاولى. الطفل ابنك واش خدام؟ اللي يلعب كورة. واش رايك فيه؟ يا ودي والله ما وريق الا بوي خاطيها كاع. حبيبي اشوف وجدتوا القش نتاع العرس كاع كل ايه وجدنا كلشي في بلاصتو. كلشي. ال chambre واجدة كلش. وهذوك البقرات ذبحناهم ولا يوجد. مليح مليح. ايه اوه خواتاتك جاو داروا الطعام وكل. ايه جاو داروا الكاطو وداروا. ايوا هذاك واش راني حايب انا. والله غادي يعطيه الصحة الحاج الجيلاني. نسمعه كي قال لك حاجة قال لك نهار الخميس نهار الخميس. عيطني قال لي راه كل شوية جات خاص غير يجي محمد يدي المراوه تاعو والله يربح. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي نفرحوا بهم ان شاء الله. ان شاء الله. اسمع طنوبيل انت مواجدين؟ واجدين. تكررتني اللي جبتي سليطه واجدة. ايه واجدة مليحة، غسلوها زينوها ملاوه ملاوه. صاي دوك نروح نريقل كلشي. ايوا شوف حميد. ما عندنا غير محمد واحد. نتهلاو العرس يخرج مطرطق. ياك. فهمت. ايوا روح روح. يا خويا بارك عليك ان شاء الله تقبل المريد. عاك وستيكم الله. هاك هاك قلت لك يا الله كي ان شاء الله نفرحوا فيه. هاي بداتك. بالبركة إن شاء الله. الله يبارك. عريس عريس. محمد محمد. هاي يا خويا هاي محمد. يا ولدي كي داير؟ الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. هي هي وين واجد؟ هي بنروحوا ال cortège. هي ولدي هي الله يبارك. الصحة والعافية إن شاء الله حقوق الدراري، وراه الوقت راهم يستناو فيك الناس باش تجيب مريحتك. قاعد نتلاقى مع الحاج ما كان لا حاج داوود. ايه كان الحاج داوود. يلا نروح من بعدو لك. هشام هشام اروح. ايه يا بشراك لاباس ريح ليك. بارك. شوف يا هشام يا ابني، انا عبد الرحمن عمك. راه رد لي بالخبر وقال لي يا ودي ما كتبش ربي الطفيله يعني فهمتني، انت ما تزعل ما والو كاين ما خير منها فهمتني. دوك ما يشتوش الراجل ما يشتوش فهمني يا ولدي. مكتوب ربي انت راجل بيك راجل انا قال لي وقال لي اللي قال الرحمة يا ابني فهمتني، تحوس على واحد طاير فاهم. شيء واش خاصك وفوق دراهم نزيدك نزيدك خلاص. انا هذوك نحكوا الدار نزيدك. اخو الخبز اللي هذا هو. السلام عليكم. الحمد لله. ورا بابا ورا كاين واحد كبير نتحاوروا معاه نهضروا معاه. هذا هو عمك. نوض كي يكون نهضر معاك نوض. السلام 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 السلام. ما تعرفنيش واقيلا؟ لا. انا مسيو محمد. ايه directeur تاع la société. ايه الله يبارك الله يبارك الله يبارك. مرحبا مرحبا. الله يسلمك. الله يبارك. الله يسلمك صحيح. لا بلا بلا هضره زايدة. إيه. انا الطفل تاعي هذا mon fils عجبته البنت تاعه. ايه حاب يتزوج. اهلا وسهلا. وفيما يخص هذوك الصوالح تاع الشروط وكلش هذوك شغل حوايج تافهين هذوك n'importe quoi. شغل حنا دراهم كاين كلش كاين déjà كل خطره ورانا في فرنسا خطره في اسبانيا خطره. الله يبارك. والطفل انا نصرف عليه وما يخصها والو. مرحبا بكم مرحبا. روح من اليوم نديها كاع. من اليوم. لا لا ماشي من اليوم صاحبي وحدي تاعي. بنك يخدم ولا والو؟ Mon fils. Oui. واش راك تهضر؟ راك تضحك. ايه واش راك تهضر؟ ايه باينة بلي ما يخدمش، ما يعرفش كاع واش معناتها الخدمة هذه. ما عنده projet. وما تزيدش تعاود تاع يخدم وكذا ومنا وكلش، ما يخدمش وليدي. وليدي انا نستكلف به ومرتو انا نستكلف بها وكلش. الله يبارك الله يبارك. الله مرحبا بك مرحبا. تفضل روح لامك وراك سمعت. ايه سمعت. ليش ايه viens اروح اروح. واش يا ودي؟ bon اصبر اصبر يا ودي، هبط يدك هبط يدك. ها هذه ليك، ها هذه ليك، هذه ليا. ايه حاب ترجع لي خبر دوكا؟ دوك ترجع يا روح، تقدر تروح. هاي رمزية mon fils. واش قابلين قابلين قال لك ديها دخوله. هيا voilà très bien، مرحبا بكم très bien. هذا واش نحوس. الله يبارك. عندكم صحة. اسمعني اسمعني، كي نكون نهضر تسكت انت، كي نكون نهضر تسكت انت ثاني، اسكت معاه. خطبوا في السمانه اللي فاتت. شوف ما ديناش، خليني نكمل. ما يهمنيش انا، ما يهمنيش خطبوها السمانه اللي فاتت، خطبوها غدوه يخطبوها ولا. انا الطفلة وليدي حبها يديها هو. صح. فهمنا ولا فهمنا؟ خلاص. وانت ثاني صايب. صايب. صح. وانت نديروا الاخر الجاية ارواح. لا لا ماشي الخميس، لا لا ماشي الخميس، ماشي الخميس، انا نجي من الغد. الله يسهل، انا من الغد يسموني نديها. صاي خلاص. عرفهم؟ والله ما نعرفهم. وانت تعرفهم؟ ما نعرفهمش صاحبي، انا جمعت دراهم. ايش كراكان يا بي وتمدحوا تبلع عيني. فهم ابويا. ايه دوك نفهم. بلي جمع دوك شكاره دار محمد. ايه ايه. ايه روح لامك روح فهمها مليح. صح. شيء للدرار. ايه دراهم. اللي تابع نفسه. الزواج يا رجاله. ما تبعوها تبعوا الدراهم.